أولى استضافتنا وسعيدة جدا باستقبال نرجس زغديدي واللي هي مهندسة فضاء داخلي. اليوم الحقيقة باش نحكيو في موضوع يهمنا الكل اليوم، بيوت الاستحمام، شنو هو جديد، كيفاش نجموا بالطبيعة نتصرفوا في البيوت اللي عندنا، شنو الإضافات اللي نجموا نحطوها، هذا الكل مع نرجس. صباح الفل. صباح النور، صباح الفل والياسمين والنرجس للمشاهدين الكل. يعيشك نرجس. إذا اليوم اخترنا الحقيقة في موضوع مهم للغاية، بيوت الاستحمام، لأنه الفضاء هذايا تعرف واحد يحضر فيه روحه، هو للراحة، يعني فضاء يكون علاقتنا به يعني يومية فيسع فيسع، معناتها ديما. justement. وبرشا حاجات لازم نحطوهم زاد. بالضبط، يلزمنا ناخذوا en considération شنو هو ال besoin نتاعنا. كيما قلت انت، بيوت الاستحمام généralement يلزمهم يكونوا bien aménagés. هذايا عندنا deux choix بالنسبة للي قاعد باش يبني والا في طور البناء والا يحب يعمل rénovation للبيت الاستحمام، والا حتى rénovation partielle. نقولوا احنا كي نقولوا rénovation partielle معناتها باش يجدد les matériaux من غير ما باش يمس ال sanitaire، معناتها مش باش يمس les emplacements، donc هذاك يتسمى partiel. احنا باش نشوفوا الكل معناتها. جزئي يعني. جزئي، نقولوا تدخل جزئي في بيوت الاستحمام حتى يغير شوية هو، لان الفضاء هذا ديما معناتها زاد عنده الرطوبه، برشا حاجات تدخل هنا. exactement، معناتها ال choix نتاع ال matériaux ماهوش حد le style اللي نحبوا عليه، اللي نحبوا on l'exprime في l'espace هذاك كهو، mais زاد مهم جدا اختيار les matériaux. donc اول حاجة ندخلوا نقولوا احنا قبل ما نبداو نصرفوا حتى فرنك، نقولوا شنو هو ال besoin نتاعنا، مش شنو هما les tendances، مش شنو les tendances، خاطر les tendances برشا وفما choix كبير وفما برشا حاجات تنجم تشوفهم sur internet mais réellement ماهمش fonctionnels بالنسبة لك انت، على خاطر les besoins يتبدلوا. exemple احنا توا نشوف sur internet tendance douche à l'italienne، douche à l'italienne اللي هي ما عادش فما receveur هذاك اللي معروف القديم. bon، نقولوا قديم جديد، على خاطر حتى des modèles جدد راهو مازال موجود les receveurs de douche. اما ال douche à l'italienne اللي هو يتخدم من ال revêtement، تبدا فما صلب معين باش l'évacuation كلها نتاع الماء تمشي في caniveau. donc هذيك هي تنجم يكون نفس ال revêtement نتاع ال salle de bain كامل يمشي، والا نجيو لل partie douche ونعملوا لها un revêtement. هو surtout ال douche هذيك خاصة يعملوا كي الدكانه الصغيره، خاصة للناس الكبار شوية في العمر. justement. هذا يسهل الحقيقة الحياه. justement، هي منصوح بها les personnes âgées justement، كي يبدا راجل كبير ولا مراة كبيرة تثقل تطليع الساق لل baignoire اكل 40 و50 سنتي تولي تعب. donc pratique dans ce sens-là، à condition يلزمنا يا اما نبنيو لها banquette، و idéalement نبنيوها بني، معناتها banquette تنجم تكون très moderne مبنيه، والا حتى كان ما عندناش الامكانيه، l'espace صغير برشا، وقتها ما عادش نجموا نبنيو banquette، على خاطر ال banquette فيها على قليله 35 40 سنتي غرق شيره القاعده، معناتها. واحنا بالطبيعة باش نشاهدوا على الشاشة مجموعة بالطبيعة من الصور اللي يرافقونا بالطبيعه، حتى السادة المشاهدين ياخذوا اكثر تفاصيل بالطبيعة اللي نحكيو فيه، لانه كما قلت مهم برشا اليوم بحاجات بسيطة نجموا نغيروا زاد من غير ما نخسروا برشا فلوس، خاطر الحقيقة اليوم زاد مكلفة عملية التغيير، خاصة كي تشري مثلا، فما ناس تشري des apparts ولا ديار حاضرين قدم، يقول لك انا ال budget كل حطيته نحب نجدوا، اما ما عندي budget صغير. شو salle de bain، l'infrastructure يلزمك تصرف عليها. اش معناتها؟ مثلا انت باش تعمل في étage، انت باش تعمل salle de bain، من غير نقاش اعمل étanchéité كي تبدا في ال premier ولا في ال deuxième، على خاطر الله لا يقدر تصير لك infiltration تنجم تهبط وتقطر وما تفيقش بها، surtout que نعملوا توا faux plafond مثلا تحتها صاله. اللوطه تلقى روحك ما تفيق كان وقت اللي l'état ولا مشي برشا مثلا infiltration. donc ماذا بينا. L'infrastructure نتاع ال salle de bain تتخدم على قاعده. C'est vrai que ماهيش معناتها فما حاجات ماهمش رخاص، اما l'infrastructure هما اللي يتخدموا على قاعده، ومن بعد les matériaux وال choix هذاك suivant ال budget bien sûr، les revêtements زاد suivant ال budget. احنا donc قلنا جبدنا على les douches. Les douches زاده اللي ما عندوش espace douche ما يبدا قليل عرض، قليل profondeur، وقتها فما des tabourets rabattables يتفيكسيو في الحيط، يتحلوا au besoin. اللي ما تخافش منهم، تاخذ حاجة de qualité باش ما تخافش منهم، كما قلنا les personnes âgées وكل ما يقلقش. Par contre فما شكون يقول لك انا c'est vrai que c'est une tendance، mais انا ما نرتاح كان كي نعمل بانو. فما زاده des baignoires très modernes والا يمشيو يتمشيو مع les styles الكل. مش moderne معناتها يلزم يكونوا simples، épurés، ينجم يكون حتى classique avec les matériaux المتواجدين هما ال modernes، mais تكون salle de bain تاعك كلاسيك. فما شكون يميل للكلاسيك مهما كان النوعيه، كيما l'exemple هذا. يعطيك الصحة في l'informatique. voilà، معناتها فما des styles اللي معناتها variés، mais الفايدة اما les matériaux هما اللي توا موجودين يتطوروا، اللي هما يكونوا résistants لل humidité. هنا نحكي ونشوفوا est-ce que حاجتنا ب meuble والا لا، est-ce que حاجتنا ب rangement. شوفوا التوظيف يعني مهم برشا اليوم، معناتها تربح de l'espace، يكون فما design حلو معناتها. Effectivement. الحلول موجوده. Effectivement، احنا نجموا نزيدوا نشوفوا الصور اللي معناتها exprès انا اخترت des styles différents باش نشوفوا peu importe معناتها ال salle de bain ولا ال style اللي نحبوه، راهو نخمو في ال fonctionnalité اول حاجه. Exemple، avoir une niche بحذا salle de bain، بحذا baignoire والا بحذا دوش، مهمة للغاية ال niche، على خاطر pratique. بعد انت تعملها simple ومزيانه، بعد ما تنجمش تحط حتى شامبوان. فما برشا حاجات نستحقوا لهم واحنا في ال salle de bain، ماذا بينا ما نخرجوش ونتنقلوا. والمناشف ويا les rangements الكل. معناتها اليوم يلزمك تخمم، surtout كيما قلنا كي تبدا الدار الناس كبار معناتها في السن وحتى صغار. ولا صغار. معناتها تكون حاجة ولا عندهم bébé ولا عندهم طفل، يعني حاجات تكون pratique وتقريبت لك. احنا المشكلة اللي les accessoires يتذكروهم في الاخر، اللي يبدا ماهيش étudiée معناتها salle de bain، ما عندكش مرافق معاك un professionnel. تفيق مثلا توا كيما الصورة اللي نشاهدوا فيها، تشوف كيفاش tout est معناتها صغيرة على الاخر ال salle d'eau، نلقاو فيها ال cuvette suspendue، نلقاو فيها douche à l'italienne، mais كل شيء مدروس. مدروس. ما نحطوش مثلا étagère بلار، ماهوش منصوح بها، بلار يتكسر لا يقدروا، نخموا على ال sécurité. شوفوا ال rouleur نتاع ال papier، ال support اللي باش تحط فيه ال papier مدروس بال détail، معناتها كل حاجة عندها بلاصتها في البلاصة المناسبه. عندنا هنا يقول قايل papier بحذا دوش ما يقلقش tant que فما vitrage بيناتهم. ال vitrage اللي باش يتعمل في الدوش يلزمو يكون sécurite، مش بلار كيما بلار شبابك عادي، يلزمو يكون sécurite. كان ما عندكش les moyens باش تعمل بلار sécurite، اخطاك من البلار، اعمل rideau عادي وما تعملش البلار، باش ما تعملش حاجة اللي مزيانه اما على حساب ال sécurité نتاعك. كيف كيف نشوفوا في واحنا نشوفوا في الصور، فما زاد البيدي. فما شكون يقول لا ما عادش tendance. لا، مش ما عادش tendance، اما puisque فما برتمانات، puisque les salles d'eau généralement صغار، وقتها نبعدوا على les bidets على خاطر l'espace يحكم فينا. يحكم فينا. Par contre كي تبدا عندك فيلا يعني. Voilà، كي تبدا عندك فيلا بالعكس، حتى les modèles توا، les tendances، تلقى ال design نتاع ال cuvette وال vasque، تلقى معاهم بيدي فرد série، نقولوا احنا فرد design. Donc pourquoi pas؟ Au contraire، معناتها كل حاجة لها حاجتها et ça va être pratique. حاجة أخرى حبيت نحكي عليها هنا اللي هما قلنا احنا les niches، حتى ال cuvette هي فيها mécanisme نتاع chasse encastrée، اللي احنا ما عادش نراو chasse تبدا حاجة apparente. معناتها نجموا فوقه يا اما نعملوا niche يا اما نعملوا rangement كيما الموديل هذا اللي نشوفوا فيه. نشوفوا les niches فوق côté douche، niche côté vasque اللي هو pratique على الاخر، وفوق ال cuvette هذاك c'est un rangement مسكر. ديما idéalement كي عندنا الامكانية باش نعملوا rangement مسكر، pourquoi pas؟ كل قايل البيبان. MDF يقول لك مش منصوح بهم على خاطر يتهلك. Donc فما des matériaux conçus les espaces humides، فما يا اما MDF hydrofuge، هذيا bon des termes techniques هو، اما انت كي تجي باش تتوجه باش تاخذ بالطبيعة تقول تطلب هذايا. تختار اللي ما ياخذش الماء ولا ما يدخلش. والا فما plusieurs matériaux. l'essentiel انت تطلب ال fiche technique، على خاطر meuble نتاع salle de bain بلاش fiche technique راهو نكره، راهو معناتها ما تعرفش عليه، ينجم يكون رخيص donc على قد سومه، ينجم يكون غالي وهو ما ça vaut pas le coup، فهمت؟ donc يلزمنا fiche technique بالنسبة لل tout ce qui est meuble. به نثبتوا est-ce que نستحقوا rangement والا لا، برشا rangement ولا لا. كان عندنا وين نحطوا، ماذا بينا نمشيو كيما تشوف في l'exemple هذايا، ولينا ما عادش نحطوا vasque وكهو. le plan de toilette اللي قبل نحكيو على رخامه، تو نحكيو على plan de toilette كامل، اللي هو تلقى ال vasque ينجم يكون منه فيه نفس ال matériau، نخدموا به plan de toilette كيما plan de travail في الكوجينه. هو ينجم يكون يا اما بالرخام يا اما بال grès، معناتها بال revêtement. فما plusieurs matériaux اللي هو يخليك نفس ال matière، تغزر نفس ال texture. ومن بعد نعملوا étagère. donc فما ال rangement، فما l'esthétique، وفما كل حكينا قبل على la symétrie، حاجة asymétrique راهي tendance نشوفوا فيها حتى في ال salle de bain. كيف كيف تلقى ال vasque على جنب، ال miroir مع ال vasque، والجنب الاخر نستعملوه باش يا اما باش نزينوا فيه ولا باش نحطوا tout le nécessaire لل salle de bain، les brosses، les brosses à dents، tout le nécessaire. برشا حاجات جديده، des matériaux جدد، وبرشا حاجات موجودة متوفره. Voilà، كيف كيف تشوف ماذا بينا نمشيو في حاجة épurée، على قد ما ننظفوا على قد ما يسهل علينا الاستعمال اليومي والتنظيف يولي ساهل. نعرفوا espace فيه ماء، donc ماذا بينا voilà بقل obstacle نقولوا احنا. donc حتى ال robinetterie فما انواع واشكال، نلقاو robinetterie encastrée، donc très très simple، حتى في l'entretien ساهل، في التنظيف ساهل، ما عادش عندك البلاصة الضيقه. نقراو حسابنا زاد في الحاجات اللي تكون زاد بيئية شويه، زاد اللي تقرا حسابها بالطبيعة على خاصة الماء. اليوم مهم برشا نحافظوا على الماء، يعني حاجات تكون الحقيقة موظفة بطريقة انها معناتها نحاولوا توظيف الماء، لازم نحافظوا على الماء، هذه حاجة مهمه. Tout à fait، tout à fait. اي، يا اما فما déjà بال ultraviolet، تنجم كي تعدي يدك، sinon تهز يدك يقص الماء. والا حتى الروبيني زاده فيها انواع واشكال، فما ال mitigeur، فما ال mélangeur. شنو الفرق؟ هو ال robinet mélangeur اللي فيه البارد والسخون كيما à l'ancienne، معناتها كل partie على روحها، والا ال mitigeur اللي هو يخلي لك الماء الملذذ بنفس ال وفما التقنيات ولينا حتى بال degré معناتها. Exactement. تطور كبير. فما معناتها ينجموا نختاروا موديل اللي هو كي تحل directement تختار انت température bien déterminée، وتقعد ديما كي تحل السباله systématiquement كي ال température هذيك تخرج لك. Surtout هذاك يبدا واحد عنده ولاد صغار ديما والا des personnes âgées، راهي تعاون برشا، معناتها تزيد شوية في ال coût اما en contrepartie تربحك برشا في الاستعمال اليومي. Donc فما ال choix نتاع ال matériau، ماذا بينا في القاعة نختاروا حاجة antidérapante، معناتها ما تزلقش. حتى كان نحبوا احنا ال brillant، ال brillant نخليوه في الحيوط مش في القاعه، même si توا la tendance اكثر في ال mat. في ال mat. والا satiné، اللي هو نقولوا احنا semi-brillant، ماهوش brillant، à condition ال brillant وقت اللي يبدا عندك l'espace ماهوش bien éclairé، ما عندكش اضاءه suffisante، وقتها نتوجهوا لل brillant. اما خاطر حتى c'est pas fonctionnel، انسى حتى les tendances، على خاطر قطرات الماء كي يطش يظهر فيه، كي حتى l'humidité تظهر فيه. Donc ديما نخمو في الحاجة l'esthétique وال fonctionnel باش تقعد لك ال salle de bain تاعك ديما مزيانه، حتى بالاستعمال اليومي مش يلزمها برشا تنظيف باش تكون لك مزيانه. بالنسبة لل hygiène زاده، كي نقولوا احنا. Cuvette suspendue توا c'est une tendance، mais زاده hygiénique. ال cuvette وال vasque و l'élément suspendu حتى هذوما الكلهم كي يبداو suspendus يسهلوا التنظيف. تنظيف. ونضمنوا l'hygiène، معناتها حتى كي تنظف باللي يقعد un degré ناقص نتاع أقل، إيه، نتاع تنظيف كي يبدا ماهوش ال support عندك des obstacles. Donc هذوما en grosso modo. راهو هو بحر. هو بحر كبير، وانا باش نقول لك يمكن نرجس نقترح عليك لما لا زاد نشوفوا، خاطر توا اليوم بكل budget صغير كيفاش نجموا نغيروا. احنا اليوم عطينا خطوط عريضة الحقيقة للناس يمكن اللي تبني، اما مهم برشا يمكن حتى les matériaux شنو نجموا مثلا في الحيوط، دهن جديد spécial اللي يخليك من ال mat مثلا، من ال brillant par exemple، ولا les modèles القدم. احنا justement، يعطيك الصحة منى، احنا ان شاء الله الجمعة الجاية باش نحكيو على ال rénovation partielle اللي جبدنا عليها. بلا جبدنا، بلا انا هكا استبقت الامور. Voilà. استبقت. Voilà. ان شاء الله ونتبعوا بعضنا بالطبيعة لانه مهم برشا، يعطيك الصحه. عبارة نرجس. نقولوا احنا باش نعملوا relooking لل salle de bain تاعنا. Voilà، مهم برشا خاطر نعرف برشا سيدات قاعدين يشاهدوا فينا، برشا من الناس اليوم، الحقيقة مهم برشا نعطيهم الافكار، وراهو المواد هذه كلها موجودة في تونس، والاسعار بالطبيعة احنا نتحكموا فيها، يعني ناخذوا الحاجة اللي توالمنا، ولما لا تعطيهم افكار جديده. شكرا ليك نرجس. ربي يخليك. بالتوفيق، يعطيك الصحه، شكرا. نهاركم زين.